يا نهار اسود. مالك في ايه؟ بتسودي النهار علينا ليه كده؟ ده احنا لسه بادئين اليوم، كل ده عشان ايه طيب؟ نص الفرخه. نص الفرخه اللي كنت شايلها انا وجوزي ناكلها، امه تاكلها. طيب يعني حماتك اللي كلتها، ايه المشكله؟ انا نفسي افهم المشكله فين، لحد دلوقتي مش فاهم والله بجد، فين المشكله؟ الف هنا يا ستي، وبعدين ده نص فرخه، في ايه؟ دولية ما عندهاش دم صحيح. لا عندها، انت اللي ما عندكيش دم على فكره. هو في حد بيتكلم على حماته كده؟ فوقي بقى يا ستي بقى، انت مفتريه قوي. ده كانت الفراخ كلها. ما تحوريش، ده هي نص فرخه كلها. ايه انت لسه قايله نص فرخه من شويه؟ انت من النوع ده اللي هو بيخبط شاب من غير ما يقصد في كتف حضرتك، انت كبنت تقولي اتحرش بيا، هتقولي حقي ايه بقى؟ اعمل ايه بس يا ربي؟ طب والله لا اوريكي، والله لا يومك يبقى اسود النهارده. وادي الخرا. وريها يلا وانجزي، عشان انا زهقت من اليوم الاسود اللي بدأ من اوله كده ده. انت يا ست. ايه يا بنتي في ايه؟ بنتك دلوقتي بنتك. ما انت عشان كلتي نص الفرخه بتقولي لي يا بنتي. طب لو انا بنتك يا ستي وهو ابنك وواخداني بنتك زي ما بتقولي، ما تاكليش الطفح اللي هندفعه. ما تاكليش نص الفرخه. يا حبيبتي، بتاكلي نص الفرخه ليه؟ هو في ايه يا بنتي؟ انت بتتخانقي معايا؟ بتخانق معاكي؟ يا حاجه انت ازاي هاديه كده؟ اقسم بالله بجد، لا ازاي؟ هي جايه تتخانق فعلا. انت بتساليها؟ يعني نص فرخه يا ظلمه تاكليه لوحدك وانا وجوزي هنتغدى بيه؟ يا بنتي ده بقالها يومين يا بنتي. تردي رد بينرفز لما واحده تقول لك كلام زي ده؟ لا. تتعصبي عليها؟ برضه لا. تردي الرد المناسب. يا بنتي ده بقالها يومين يا بنتي. هي ايه اللي بقالها يومين؟ يعني عشان بقالها يومين تاكلي الطفل اللي هدفعه انا وجوزي؟ الست بس تطلع كده واتصدمت، ايه ده؟ مش غالبا هما مش متفقين على الحته دي. ايه ده بجد؟ انت شاهد بنت تضرب ست كبيره. انا بتلكك لكم، محدش يعمل اللي انتوا بتعملوه.